اش هاد المهزله؟ اش هادشي كنشوف اليوم؟ المعرض ديال اليونسكو حتى لهاد الدرجه؟ صافي، هادشي اللي وصلتونا او وزارة الثقافه، هادشي اللي وصلونا صناع القرار اللي عندنا في البلاد اللي تيحافظوا على التراث المغربي، نوليو كندابزو مع جيران السوء اللي جاورنا بهم الله. هادشي اللي وليتو كتقلبوا عليه. au lieu باش الوزارة دير الخدمة ديالها، الشعب هو اللي داير الخدمة ديالو. الجالية المغربية المقيمه بالخارج هي اللي كتمشي وكتدعم المواقف اللي كتحافظ على التراث المغربي وكتبين التراث المغربي بدون مقابل، وبالعكس كتعرض حياتها للخطر. شفتوا اليوم كان يقدر توقع كارثه، كانت تقدر توقع بزاف الامور في هذاك المهرجان ديال اليونسكو. انا كنحمل المسؤولية لوزارة الثقافة والقائم على وزارة الثقافه. دير خدمتك محمد، طبق الملكية الفكرية اللي سكتي بها المغاربه، طبق القوانين اللي عندنا، طبقوا الامور اللي خصكم نتوما تكونوا واقفين عليها، ماشي حنايا كشعب مدني خصنا نوضوا نمشيو نعرضوا حياتنا للخطر. بزاف الامور اللي تقدر توقع لينا كجاليه عايشين على برا.